السلام عليكم أصدقائي أعزائي الطلبة والطالبات الأفاضل والفضليات. هذا الفيديو إن شاء الله غادي نهضر فيه على التيوريم اللي معروفة والكورولير ديالها اللي راح الطلبة شي طلبة عندهم فيها شي مشاكل. نحاول نتحدث في هذا الفيديو على هاد التيوريم هذه والكورولير، بالخصوص الكورولير. على التيوريم راه البروف ديالها راه باين ما فيهاش شي مشاكل بزاف، ولكن بالخصوص الكورولير نذكروا بهذا التيوريم بعدا عاد ندوزو للكورولير ديالها. Théorème chaude-trolique, la limite de f de x égale à L quand x tend vers A suivant la partie A. Si ce pour tout de suite xn d'éléments de E qui convergent vers A, avec A appartient à l'adhérence de A, la limite de f de xn converge vers L. C'est seulement si, c'est-à-dire qu'on a équivalence. D'abord, j'ai le corollaire. Le corollaire, je suis même hypothèse بالنسبة للتhéorème, c'est-à-dire qu'on a A partir de E, A appartient à A bar. زائد اف سيباري، خص تكون عندنا لا سيباراسيون ديال ليسباس داريفي. خلاص عندنا او اسباس ميتريك عادي، ولكن في لاغيفي عندنا ان اسباس توبولوجيك. هاد لا سيباراسيون غنشرحها دابا ونوضح علاش زادها هنا. هنايا فاش قالك اف اسباس توبولوجيك عادي، هاد ال اللي ابارتيان اف، هاد لا ليميت هادي ايكالا ال ماشي بالضروره هي اللي كاينه. يقد تكون لا ليميت ديال اف دو اكس تقد تكون تساوي ال 1 و تساوي ال 2، يعني dans un espace topologique quelconque, la limite n'est pas unique. ولكن هنا في لا سيباراسيون تكون لا ليميت unique. دونك هنايا لا سيباراسيون زدناها حيت غادي نحتاجوها في لا بروف ديال الكورولير. في لا ريسيبروك كنحتاجو لا سيباراسيون، حيت لا سيباراسيون شنو تعطينا؟ تعطينا لونيسيتي ديال لا ليميت ديال الفونكسيون، و تعطينا واحد الحاجه اخرى. الا كانت عندنا واحد السويت كونفيرجونت راه ادمي اون اونيك فالور داديرونس. في ار راه عندنا هذه المساله هذه، الا كانت واحد سويت كونفيرج فيغ ال راه ديك ال هي لونيك فالور داديرونس. ولكن دون ان اسباس توبولوجيك كيلكونك الا كانت سويت كونفيرجونت راه ما تعنيش انها ديك الليميت ديالها راه هي لونيك فالور داديرونس. يقد يكون قلنا عندها بزاف ديال ليميت وغادي يكون عندها دونك غيكون عندها بزاف ديال فالور داديرونس. هذه هي المساله، يعني لا سيباراسيون حيت ار سيباري داكشي علاش تكون عندنا لونيسيتي ديال لا فالور داديرونس. ملي تكون لا ليميت تكون هي لا فالور داديرونس نيت. دابا هنايا قلنا هاد لا سيباراسيون زادها. هنايا الفرق بعدا نهضر على الفرق ما بين التيوريم والكورولير. التيوريم تيقول لك الليميت ايكالا ال، هنا تيقول لك الليميت ديال اف اكزيست، يعني ليكزيستونس هذه كتهضر على ليكزيستونس ديال لا ليميت، وهذه قالك اف دو اكس ايكالا ال. هنايا قالك بور كو اف ليميت ديالها اكزيست او بوين ا سويفون لا بارتي ا، il faut et il suffit pour tout de suite xn d'éléments de e d'éléments de a ماشي de e d'éléments de a tel que xn converge vers a appartient à a bar, alors f de xn est convergente. هنايا converge vers L، هنا قالك غير convergente. f de xn convergente. بالنسبه لا بروف لو سونس ديريكت راه ما فيها حتى شي مشكل. غتسيبوزي بان f existe، c'est-à-dire limite ديال f de x est égal à L. غتقول له d'après théorème pour tout de suite xn converge vers a, f de xn converge vers L، donc f de xn راها convergente ما كاينش مشكل. دابا المشكل فين كاين؟ في لا ريسيبروك. شنو هو في لا ريسيبروك؟ بغا يمونطري افترض، يعني سيبوزي كو بور تو سويت اكس ان ديليمون دو ا كي كونفيرج فيغ ا، اف دو اكس ان اي كونفيرجونت. هادي غادي سيبوزيها كوم ايبوتيز ويمونطري اكزيستونس ديال لا ليميت ديال لا فونكسيون. فوالا. دونك حنايا غادي نمشيو نهضرو على لا بروف ديريكتومون. غادي نعتبر هادي يعني سيتادير انفيرسمون، يعني في هاد لو سونس انفيرس. غادي نكون بلا ما نكتب كتابه، غادي نكون سيبوزيت بور تو سويت اكس ان ديليمون دو ا كي كونفيرج فيغ ا لا سويت اف دو اكس ان كونفيرجونت. يعني هاد الجمله غادي نكون كتبتها وغادي ندخل ديريكتومون في لا بروف. يعني شنو خصني نشوف؟ خصني نقلب على شي ايبوتيز عندي ونحاول نترجمها. ليبوتيز اللي عندي هي ا ابارتيان ا بار. شنو تعني ا ابارتيان ا بار؟ بويسكو ا ابارتيان ا بار il existe xn incluve a une suite d'éléments de a tel que xn converge vers a. حد الساعه ترجمت المعنى ديال ا ابارتيان ا بار. شنو هو الهدف ديالي؟ الهدف ديالي هو نلقى ليكزيستونس ديال لا ليميت، يعني لا ليميت ديال اف اكزيست. دونك بور سولا il suffit de montrer que pour tout de suite x n d'éléments de e qui converge vers a, f de xn converge vers L. سي صا، يعني نستعمل هذه باش نستعمل هاد المعطى هذا. حنا شنو عندنا؟ حنا هنا غادي نكونو سيبوزينا بان بور تو سويت اكس ان كي كونفيرج فيغ ا اف دو اكس ان اي كونفيرجونت. دونك اف دو ا ان كونفيرجونت.
converge. Donc f de an converge. Donc f de an converge. Voilà. Donc هنا حصلت على هاد لا سويت f de an converge. دونك إلا كانت هي كونفيرج دونك تتكونفيرجي من واحد لا ليميت L vers une limite N. فوالا. دابا يلاه لحد الساعه يلاه ترجمت المعطى ديال ا ابارتينا ا بار وعطى لي الصوره حتى هي كونفيرجي دابخي هاد ليبوتيز اللي يعني نكون افترضت. فوالا. شنو خصني دابا انا ندير؟ هذه هي حيت عندنا سويت ديليمون دو ا، من الاحسن نسميها نسبة الى ا باش ما تخلطليش مع هاد اكس ان. هذه هي نسميها ا ان وهنا نسميها ا ان. فوالا باش ما تخلطليش مع هاد اكس ان. فوالا. انا باش نمونطري قلت ليكزيستونس ديال هاد لا ليميت il suffit باش نمونطري هذه هي c'est-à-dire montrons que pour toute suite xn incluant A d'éléments de A tel que xn converge vers A. ما نديروش مونطرون كو حيت باش نجيبو الجمله تكون مريقله ما نديروش هكا. غادي نديرو سوا xn ان سويت ديليمون دو A qui converge vers A. ما نديروش مونطرون كو soit xn incluant A une suite d'éléments de A. ما تنبغيش نكتب الهضره ندير ديريكت incluant A tel que xn converge vers A et montrons que f de xn converge vers L. هذا هو بيت القصيد. إلا مونطريت بأن f de xn converge vers L غادي نكون مونطريت ليكزيستونس د لا ليميت دابخي تيوريم. هذا هو بيت القصيد. دونك لحد الساعه هذا الاستعراض اللي درت يعني ترجمت الأ ابارتيان ا فا وافترضت هذه المساله هذه باش نوصل لهذه. هذا الافتراض هذا عطاني ان سويت اكس ان وهذا الاستعراض هذا عطاني ان سويت ا ان. دونك جي دو سويت. جي لا سويت ا ان اللي جات لي من ا ابارتيان ا با وجي هاد لا سويت اكس ان اللي جات لي من لا سيبوزيسيون ديالي لي سيبوزيت. دونك جي دو سويت. الفكره فين كاينه؟ كاينه غادي يجي وغادي يقبط لك واحد السويت اللي كتجمع ليه هاد لي دو سويت بحيث تلك هاد لي دو سويت اكس ان و ا ان يكونوا دو سوسون دي سويت ديال ديك السويت. هادي فين كاين الفكره هي هادي. غادي ياخذ واحد السويت y ان تلك y دو زين تكون تساوي ا ان و y دو زين بلس 1 ايغال اكس ان. دونك غادي يجمعهم في ان سو سويت باش ما يبقاوش مرونينهم. سوا y ان la suite définie par هكا غادي يديفينيها y2n est égal à an et y2n plus 1 est égal à xn. C'est-à-dire هاد لي ا ان سي ان سو-سويت ديال y ان بير. سي لا سو-سويت بير وهادي سي لا سو-سويت امبير دو y ان. فوالا. هاد y ان هادي الا لاحظتيو هاد سو-سويت ا ان هي سو-سويت ديال y ان. هاد ا ان كونفيرج فيغ ا دونك حتى y ان كونفيرج فيغ ا وهاد حتى هادي كونفيرج فيغ ا. هيا خديناها كونفيرج فيغ ا اكس ان. هاهي باش نعلمهم هنا هادي تمشي ل ا وهادي تمشي ل ا بجوج بيهم تيمشيو ل ا. هادو بجوج بيهم تيمشيو ل ا. إلا كانوا لي سو-سويت دي تيرم بير اي امبير كونفيرج فيغ لا ميم ليميت دونك حتى السويت الكبيره حتى الاي ان حتى هي تمشي ل ا.
هذه كلير، حيت اللي كاين هما البيغ والامبير. حنا لقينا البيغ والامبير تيمشيو لأ بجوج بيهم، دونك حتى إيكغيك إن كتمشي لأ. بوان il est clair que YN converge vers N quand n tend vers plus l'infini. D'abord, on a YN converge vers N, où j'ai supposé que pour tout de suite converge vers A, converge vers A, où j'ai supposé que pour tout de suite Xn d'éléments de E, d'éléments de A, هاد الاي ان غادي تكون حتى هي سويت ديليمون دو ا، لحقاش السو سويت ديالها باش هي نديفينيها سو سويت ا ان. سو سويت ا ان سي اون سو سويت ديليمون دو ا، و اكس ان سي اون سو سويت ديليمون دو ا، دونك حتى اي ان راه سي اون سويت ديليمون دو ا. نقدر نزيدها هنا انكلي دون ا، راه هاد اي ان راه حتى هي كاينه في وسط ا، لحقاش نديفينيها تي سو سويت اللي كاينين في وسط ا، دونك حتى هي راه كاينه في وسط ا. اي ان كونفيرج فيغ ا كون ان طون فيغ بلوس لانفيني. مهما هي converge vers A, d'après la supposition, on suppose que pour tout xn qui converge vers A et de xn est convergente, f de yn a donc f de yn est convergente. Convergente. D'abord, on a la suite qui est f de yn convergente. F de y2n. Et f de y2n plus 1, ce sont des suites de f de yn. Ce sont des suites de f de yn. Mais f de yn convergente. Ou f c'est pareil. Donc il admet une unique valeur d'adhérence. Voilà. وحنا شكون هي السوسويت اللي عندنا؟ عندنا دو سوسويت اف ديال y2n اللي هي اف ديال ان. اف ديال ان شنو قلنا؟ كونفيرج فيغ ال. ها هي سا ليميت هي كونفيرج فيغ ال. est convergente et sa limite, sa limite coïncide avec f avec L. اللي هي لا ليميت ديال اف دو ا كون ان طون فيغ بلوس انفيني. حيت علاش ال غادي تكون فالور داديرونس دو اي ان، لحقاش ال غادي تكون فالور داديرونس دو اف دو اي ان، لحقاش ال هي لا ليميت ديال لا سوسويت اف دو ا ان، وهاد اف دو ا ان سي اون سوسويت دو اف دو اي ان، دونك غتكون فالور داديرونس ديالها. دونك سي لينيك مهما هي كونفيرجونت، دونك و اف سيباري. دابا هنا دخلت لا سيباراسيون. لا سيباراسيون شنو تقول لك؟ ان سويت كونفيرجونت il admet une unique valeur d'adhérence. دونك الا كانت عندها اون فالور d'adhérence راه هي لينيك، راه هي لينيك. دونك حتى الا لقيتي واحد سوسويت اخرى تكون تمشي لها، تمشي لديك هذا. اي اوسي لا ليميت كون ان طون فيغ بلوس انفيني ديال اف دو y2n بلوس 1 حتى هي ايكالا ال. حتى إذا تمشي ل شنو هي الليميت ديال اف دو y2n بلوس 1؟ هي لا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني اللي هي اكس ان ديال اف دو اكس ان، حيت y2n بلوس 1 هي اكس ان، وهذه هي ا ان. دونك هنا لقيت لحد الساعه لقيت بان لا ليميت ديال اف دو اكس ان ايت ايكالا ال، اللي هي بيد القصيد اللي كنت درت هنا. لقيت بان الليميت ديال اف دو اكس ان ايت ايكالا ال، ايت ايكالا ال. دونك on a l'existence de la limite de f au point A suivant la partie A. نعاود نذكر نعاود شي شويه هادشي هذا باش البنات يترسخلو في الدماغ هاد المساله هادي. قلنا بان y converge vers A quand n tend vers plus l'infini. ياك؟ alors f de yn converge d'après هاد supposition اللي كون سيبوزيت اللي هي f de xn est convergente. donc f de yn converge et sa limite مهما هي كونفيرجون تنعرف بان اف دو ا ان سو سويت ديالها، دونك سا ليميت كوانسيد افيك لا ليميت دو اف دو ا ان افيك ال اللي هي لا ليميت دو اف دو ا ان، لحقاش اف
عاد دابا نقولوا ولحقاش اف سيباري غتكون هاد ال هي لونيك فالور داديرونس. دونك حتى سو سويت اف دو ايكغيك دو زين بلس 1 حتى هي تكون تمشي ل ال، حيت اي سو سويت الا كانت اونيك فالور داديرونس اي سو سويت غتكون تمشي لديك الفالور داديرونس اللي هي اونيك. دونك اف دو ايكغيك دو زين اللي هي ا ان و اف ديال ايكغيك دو زين بلس 1 اللي هي اكس ان، اف دو اكس ان يكونوا بجوجهم تيمشيو ل ال. وهنا لقيت بان اف دو اكس ان كونفيرج فيغ ال، ونتمنى تكون الامور واضحه. هاد الكوغولير هادي في لا ريسيبروك ديالها هنا فين كاين لاستيس، يعني ليدي والفكره فين كاينه هي في هاد الايكغيك ان، ياخذ واحد ستويت ايكغيك ان اللي تجمع له الاكس ان و الا ان. المهم هذه هي الفكره في الاخر. لا سيباراسيون نتمنى لا سيباراسيون تكونوا فهمتيو الدور ديالها فين كاين. لا سيباراسيون فين نافعه هنا، يعني اف دو ايكغيك ان كونفيرجونت اف دو ايكغيك ان كونفيرجونت وعندها ان فالور داديرونس اللي هي لا ليميت ديال السوسويت ديالها اف ا ان. دونك ديك الفالور داديرونس ديالها راه تكون اونيك، هي لونيسيتي اونيك دابخي لا سيباراسيون. دونك حتى اف دو ايكغيك دو زين بلس 1 اللي هي ان اوتر سوسويت ديال اف دو ايكغيك ان حتى هي غادي تكون تكونفيرجي فيغ ديك الفالور داديرونس نيت اللي هي ال، و اف دو ايكغيك دو زين هي اف دو اكس ان، وغادي نكون دزت اف دو اكس ان اللي تنقلب عليها خاصها تكون تمشي ل ال. وهذا الشيء اللي كاين، ونتمنى لكم التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الى فيديو قادم ان شاء الله.